اللهم ارزقنا في هذا الصباح طيب الحياة وسعة الرزق وراحة البال ولباس العافية وخير العطاء، وأبسط علينا من رحمتك الواسعة يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك راحة المتقين وسعادة المؤمنين ودعاء الصالحين وأجر الصابرين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ثبت قلوبنا على حبك وطاعتك وتقواك، وأنعم علينا بمغفرتك ورضاك والفوز بالجنة، وأبعدنا عن سخطك وغضبك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا النعم وتدفع عنا النقم، وأن ترزقنا حلو الحياة وخير العطاء وسعة الرزق ولباس العافية وحسن الخاتمة. أحاطكم الله بنسيم الرحمة وعبير المغفرة وصفاء المحبة، وأنزل عليكم لطفه أينما ذهبتم، ويسر لكم الخير كلما طلبتم، وغفر الله لكم ولوالديكم، ومنحكم الصحة والعافية وطول العمر. اللهم آمين يا رب العالمين.